احمد وميرا شو فنو ريتكم تشيعوا، ما عندنا شغله وعملي غيركم. جماعة في حدا بالعلامات ما سمع قصة أحمد وميرا؟ ضل حدا ما سمع قصتهم؟ هاي القصة وما فيها انه رحت تشق طريقة، اجيت تشق طريقة بالمعهد، قام ما لقيت مقص شي تشقه، عم بعد ما شقته ابوها بطل يخليها تروح على الجامعة، قام احمد دري انه ما شقيت الطريق مشان ما معها تليفون، قام اخذوا لها الجامعة، اخذوا لها التليفون من الجامعة، بعد ما اخذوا لها التليفون من الجامعة راحت رجعت تشق طريقة مرة ثانية، عم دقت لرفيقتها، قام راحت غابت عن البيت اسبوع، بعد ما غابت عن البيت اسبوع العالم طبلت الدنيا فيها، فكروا مين خطفها؟ نحن. لا سلهب حزروا اشو، مو هذا الحكي كله. عيونك وين؟ رأيتك تشيعي، عيونك وين؟ يعني ليش هيك؟ مالنا فيها. قام بعدين طلعت بالحجاب هذا الافغاني. طيب يا جماعة يا اخوتنا المسيحيين، بدي اوجه نداء من عندي. طيب نحن يوم ابو عبد الرحمن ابو شن شما ابنه رياش، حدا قال لكم ليش شما؟ ما راح هو وعائلته كلياتها صاروا مشان كشرا للطائفين. حدا قال لكم شيء؟ لكنا مليار وبلا مليار و50. تمام؟ طيب انتوا نقص واحد من عندكم اشوف انه اعطيناكم 50 من عندنا وما حكينا. يعني ليش تطلعوا بتعملوا مشاكل؟ افرضوا انه المخلوقه مثل ما بدها خيو راحت. طيب يا ابو عبد الرحمن ما حكينا شيء، خذوا، وفي عندنا كثير بدكم نعطيكم مثل ابو عبد الرحمن. اشوف انه يعني عم بتروحوا بتقولوا والله تصطفل كواد دخلنا في ابو عبد الرحمن، ايش بدها تروح تصير؟ وين بدها تروح تسوي له اخواتنا المسيح؟ ايش بكون؟ هاي القصة كلياتها.